0 bien bien. بالنسبة للحي هذا رانا في ازمة كبيرة تاع ماء. يسمى الماء normalement اليوم العيد، تفتح الروبيني تلقى الماء ما كاش، لا حياة لمن تنادي. رانا حاصلين كيفاش نغسلوا الدواره، رانا حاصلين كيفاش نغسلوا البطانة، رانا حاصلين الشراب وما كانش اصلا، ما يصلحش الشراب. الشراب رانا نشروه بدراهم، جينا les citernes نشرو بدراهمنا. بالمناسبة النهار المناسب ما كاش الماء، نهار العيد عواشير ما كاش الماء، ما كاش حتى اللي يغسل صوالح الدواره ولا حاجة ولا الحم ولا حاجة، ما كاش. كي يروح la toilette يروح بلا ماء، يروح بلا ماء، الدوش ما كاش، العواشير ما يدوش. البطاير راهم قاعدين هكا، كاين اللي ما غسلش كاع الواسمو تاعو، اللحم تاعو راه ما غسل، ورانا من يابس ما شلناش الماء هنا. normalement هذا النهار تاع اليوم ما يكونش الماء ينقطع. حنا عندنا اليوم راه بعد الظهر راه الماء مازال ما جاش، راه جا البارح 9 تاع الليل وراح 12 تاع الليل. رانا نسلفوا بجواريك. normalement يبعث على الاقل يبعثونا citerne تاع ماء على الاقل.